ناس كتير جدا واخده فكره غلط خالص عن المغرب من الشكل الخارجي فقط، ولما راحت ودخلت وزاره المملكه المغربيه شافت شيء اخر تماما وانبهروا بيها. بس بما انه وصلك الفيديو ووصلت لحد هنا، انزل اعمل لايك واشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان ندخل بقى على 60,000 مشترك في اسرع وقت. مبدئيا كده هنقولها وقلناها كتير، المغرب مش محتاجه امثال اسعد الشرعي ولا غيره عشان يروجوا ليها او يشهروا بالمملكه المغربيه. وقلنا قبل كده ان كريستيانو رونالدو باني فندق ضخم وفخم في مدينة مراكش المغربية، وكمان ميسي لسه من فترة قريبة عامل اعلان بيبسي استعداد لكأس العالم. ولكن اسعد الشرعي بدأت تظهر ليه فيديوهات قديمة، وانا الحقيقة اطلعت على احد هذه الفيديوهات كان بيسيء فيها وبيشتم ملك المغرب وكمان ناصر بوريطة وزير الخارجية المغربي الحالي. وهنا بقى توقفنا. مبدئيا كده عايز اقول لكم ان الشعب المغربي بيعامل كل الناس على حد سواء، واكبر دليل على كده شوف الجماعه المصريين اللي موجودين دايما في كل الفيديوهات مع اسعد الشرعي وبيتجولوا فيها في المغرب، ازاي مبسوطين وفرحانين جدا بكرم وضيافه الشعب المغربي ليهم والاسعد الشرعي. بصراحه كمان هو الشعب المغربي احتار مين اللي يكرمه ومين اللي ينفض له، والحقيقه يعني هم اغلب اللي زاروا المغرب اكرموهم جميعا. هم اتعودوا ان من يترك الباب اهلا وسهلا وانت في بيتك وعفى الله عما سلف. والحقيقه المغاربه بالاستقبال الرائع والتاريخي لاسعد الشرعي ردوا عليه افضل رد، انك كنت واخد عنهم فكره متخلفه غريبه غير اللي موجوده تماما عند الشعب المغربي. وتقريبا كمان انا شفت اسعد الشرعي خرج في فيديو كده كان في الرباط تقريبا، اعتذر لكل المغاربه وقعد يقول الحقيقه المغرب بلد جميل وهم الشعب المغربي يستحقوا ان هم يفخروا بهذا البلد. والحقيقه انا ما اعرفش انت كمغربي هل يكفيك الاعتذار داخل الفيديو ولا محتاج اعتذار بطريقه اخرى وبشكل تاني. كل التحيه والتقدير والله للمغرب وللشعب المغربي، الحقيقه يعني مش بيردوا الاساءه بالاساءه وبيكرموا اي ضيف بيدخل عندهم، واسعد الشرعي اكبر دليل على كده. وبكده يكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس وبقى